السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة موس ستيتش أو غرزة التحلق. حبيت أفكركم بيها عشان ما ينفعش يبتدي موسم الشتاء كل سنة وانتم طيبين من غير ما نفتكر غرزتنا الجميلة اللي ممكن نشتغل منها أكتر من حاجة. وأتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة وتنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. نقدر نعمل من غرزتنا النهاردة حاجات كتير جدا، ونقدر نستخدم فيها مجموعة كبيرة من الألوان، وهي اساسا ما ينفعش نشتغلها بلون واحد، يعني لازم نشتغلها باكتر من لون. نقدر نكون منها شنطة، نقدر نكون منها طاقية، كوفية، تقدري تعملي منها شال مستطيل، بطانية بيبي، مفرش سرير، نقدر نكون منها جاكيت او بلوفر. يعني نقدر نعمل منها اكتر من حاجة. كمان ممكن تعمليها حزام للشنطة او حزام للملابس. يلا بينا نشوف غرزتنا النهاردة هنشتغلها ازاي. هشتغلها معاكم ب3 من الالوان بخيط صوف متوسط سمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. عدد سلاسل البداية الخاص بغرزتنا النهاردة هي مضاعفات رقم 2، يعني بفضل اشتغل 2 2 2 2 2 لغاية ما بوصل للمقاس اللي انا محتاجاه. وفي النهاية خالص بزود عليها سلسلة واحدة بس في العدد. هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، هدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم، بلف الخيط واخرج منها كده 1 2 1 2 1 2 وهكذا. تعالوا النهاردة نشتغل ب20 سلسلة. انا كده معايا 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. لكن طبعا تقدروا تشتغلوا بالعدد اللي حابينه طالما ان هو يكون في مضاعفات رقم 2. في النهاية بزود سلسلة واحدة بس زي ما احنا شايفين اهو. هسيب سلسلتين الاولانيين وهروح للسلسلة اللي بعدهم، ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين بغرزة حشو. هاخد سلسلة مسافة، هسيب تحتها فراغ واروح للفراغ اللي بعده ادخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو. سلسلة مسافة، بسيب سلسلة تحتها وبروح في الحلقة الخلفية اشتغل غرزة حشو، وهكذا سلسلة بنسيب تحتها فراغ ونروح للفراغ اللي بعده حشو لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. هكمل وارجع في نهاية السطر. عفوا انا قلت في نهاية الراوند لان الراوند ده بيتقال على الحاجة الدائرية فقط، بس عشان بنشتغل شغل كتير مع بعض فدايما بتبقى الكلمة خلاص حفظتها. هنا عندنا غرزة حشو، باخد سلسلة وهروح هسيب مسافة تحتها، وفي اخر غرزة بدخل اسحب الخيط واخرج. طبعا احنا قلنا مش هنشتغل بنفس اللون، فهنسيب بقى اللون دوت وهجيب لون تاني وابتدي اخر حلقتين مش هسحبهم باللون الجديد، لا هسحب اللون القديم، هسحبهم باللون الجديد. هنسيب مسافة حوالي 10 سنتي. في النهاية خالص بإبرة التنظيف بنبتدي ننظف الخيوط الزيادة دي، بنقفل عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الإبرة. الخيط الأصفر هسيبه في المكان ده لأني في السطر اللي بعد اللي جاي هرجع له تاني، بتاني رايحة جاية رايحة جاية، مرة باخد خيط من هنا واسيب التاني هناك، ومرة باخد خيط من هناك واسيب التاني هنا، وهكذا. فوق اول غرزة مش هشتغل فوقيها، بس هاخد فوقيها سلسلتين 1 2. هسيب اول غرزة طبعا اللي هي مكان غرزة الحشو دي، واروح فوق الغرزة اللي بعدها اللي هي سلسلة وابتدي اشتغل غرزة حشو. سلسلة مسافة واسيب تحتها الحشو واروح فوق السلسلة اشتغل حشو. سلسلة مسافة بنسيب تحتها فراغ اللي هي تحت غرزة الحشو، وبروح فوق السلسلة اشتغل غرزة حشو، وهكذا. سلسلة بسيب الحشو اللي تحتها واروح فوق السلسلة اشتغل غرزة حشو. بصوا يا بنات اهي واضحة، دي الحشو اللي انا اشتغلتها تحت، ودي مكان السلسلة. فوق الحشو باخد سلسلة، وفوق السلسلة بروح اشتغل حشو، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. سلسلة حشو، سلسلة حشو، فوق السلسلة اللي بعد الحشو اللي تحت سلسلة اسيب تحتها فراغ واروح اشتغل في الفراغ اللي بعده حشو اللي هو طبعا مكان السلسلة. سلسلة حشو، سلسلة، هنا عندي الحشو، وبعد كده السلسلتين اللي كانوا عندي تحت بنزل من تحتهم واشتغل غرزة حشو. لكن احنا هنا في نهاية السطر فببتدي اجيب اللون الجديد. نسيب مسافة زي ما اتفقنا مع بعض تسمح لنا ان احنا نقفل ندخلها في ابرة التنظيف ونشتغل بيها. بقفل عقدة بداية وبسحب اللون الجديد من الحلقة اللي على الابرة. اللون اللي هو الطوبي ده بسيبه في المكان ده يا بنات، ما بشتغلش بيه. ابتدي هرتفع في نفس المكان اللي انا فيه، سلسلة
انا اخر حاجة اشتغلتها حشو، فهشتغل فوقيها ايه سلسلتين، واروح اشتغل هسيب الحشو طبعا اللي هنا دي اهي، واروح اشتغل فوق السلسلة غرزة حشو، ارجع سلسلة واروح اسيب الحشو واروح فوق السلسلة حشو، وهكذا بنفس الطريقة. بفضل بقى اكرر السطور. في بداية السطر برتفع سلسلتين، بسيب الحشو اللي انا اشتغلتها من تحت، ما بشتغلش فوقيه، ودايما بروح اشتغل فوق السلاسل، اخد سلسلة مسافة بسيب تحتها الحشو، واروح فوق السلسلة اشتغل ايه غرزة الحشو الجديدة، سلسلة بسيب الحشو دي واروح فوق السلسلة اللي تحت واشتغل حشو، وهكذا سلسلة نسيب فراغ تحتها ونشتغل في الفراغ اللي بعده حشو، سلسلة بسيب فراغ واشتغل حشو، سلسلة نسيب فراغ ونروح نشتغل حشو، سلسلة هسيب الفراغ اللي تحتها اللي هي غرزة الحشو اللي تحت واشتغل في السلسلة اللي بعدها غرزة حشو جديدة، سلسلة بنسيب في الحشو ونشتغل فوق السلسلة حشو، سلسلة بسيب غرزة الحشو بروح فوق السلسلتين اللي احنا كنا ايه شغالينهم في بداية السطر اهم، واشتغل غرزة حشو. ابتدي اسيب اللون الابيض واسحب تاني اللون اللي هو الاصفر، بجيبه من ورا كده عشان ما يلخبطش الخيوط مع بعضها، واخرج بيه من الحلقتين الموجودين عندي بقى ايه باللون الابيض. اللون الابيض اسيبه بقى في الخط دوت في الجهة دي، لاني لما ارجع في السطر اللي بعد اللي احنا هنشتغله دوت هنشتغل ايه لما نوصل هنا تاني هسحب اللون الابيض تاني. ارتفع 1 2، بنسيب غرزة الحشو الاولى وبروح للسلسلة اهي واشتغل غرزة الحشو الجديدة بتاعتي. يبقى خلاص خطوات ثابتة معانا زي ما احنا شايفين. في بداية السطر بشتغل سلسلتين، اسيب الغرزة اللي انا طبعا الحشو اللي انا ارتفعت من فوقيها سلسلتين واروح للسلسلة اشتغل حشو، سلسلة اسيب تحتها فراغ، سلسلة اسيب تحتها فراغ، سلسلة حشو، سلسلة حشو، سلسلة حشو، سلسلة حشو، وهكذا. السلسلة اللي باخدها من فوق بسيب تحتها فراغ اللي هو بيكون مكان غرزة الحشو، والحشو بشتغلها فين فوق السلسلة، وبكرر بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين. بيكون شكل الغرزة في النهاية جميل جدا. هكرر بقى انا اكتر من سطر بنفس الطريقة عشان بس اوريكم شكل الغرزة ايه في النهاية وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي النهاية طبعا بشتغل اخر غرزة بالشكل ده، اسيب مسافة هخرج من الخيط من الحلقة اللي عند الابرة، واسيب مسافة 10 سنتي للخيط نقدر ايه ننضف بيها الشغل بعد كده. اشتغلت قطع بسيطة زي ما احنا شايفين، بس على قد كده، على قد ما هي صغيرة مش كبيرة، الا ان باين فيها طبعا شكل وجمال الغرزة. الوجهين بيكونوا بنفس الشكل وبنفس النظافة، يعني مفيش فيها اي مشكلة خالص. يعني تقدري تكوني منها تحفة فنية، سواء بطانية بيبي او تكوني مفرش سرير او تكوني خدادية او كوفية وطاقية مع بعض، طقم هيكونوا في منتهى الجمال. تنفع رجالي حريمي اطفالي، يعني غرزة مميزة جدا وجميلة. شنطة اي حاجة ممكن تفكري فيها نقدر نستغل غرزتنا النهاردة فيها. وزي ما احنا شايفين هي مجرد عبارة عن غرزة سلسلة وغرزة حشو، بس بنشتغلها ب يعني تقنية معينة واسلوب معين. اتمنى ان غرزة النهاردة او فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم. حبيت افكركم بيها لاني من الغرز اللي بحب اشتغل بيها جدا في الشتاء، ونقدر نعمل منها اعمال كتير جدا حلوة وجميلة. يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.